حبايبي وحبايب الاسكوله في كل مكان، اهلا بيكم. ازيكم عاملين ايه؟ مكملين مع بعض يونت 6 let's go shopping. تنسوش المسابقه اللي في الاخر بينكم وبين نقنق وتوت، شوف مين فيكم الاشطر. الوقت انا لما بتكلم عن نفسي بقول ايه؟ بستخدم ضمير ايه؟ I. طيب عايزه اقول بنوته، اقول لها ايه؟ she. يبقى انا I هي she. طب هو he again. أنا I هي she هو he. طيب ولد وبنت ومعهم ولد وبنت كمان، نقول عليهم ايه؟ كده بقينا 3 4. they يبقى again. أنا I هي she هو he. طيب ولد وبنتين، بنتين ولد، هنقول عليهم ايه؟ they. يبقى أنا super I هي she هو he. طيب مجموعة، ولد وبنتين، بنتين ولد، أي عدد، هنقول ايه؟ they. عرفنا الفرق؟ يبقى أنا I هي she هو he مجموعة they. طيب عايزين نفرق ما بين wears. طيب امتى where I wear أو أحمد ومليكة wear. أحمد and مليكة wear. أحمد ومليكة wear I wear. أحمد and مليكة wear I wear. أحمد and مليكة wear I wear. طيب رنا wears، محمد wears. رنا wears، محمد wears. رنا wears، محمد wears. طيب نقول تاني I wear. رنا wears. رامي wears. رامي and رنا wear. رامي and رنا wear. رامي and رنا wear. مازن، محمد and سارة wear. مازن، محمد and سارة wear. Listen carefully. For sports I wear a cap and a shirt. For sports I wear a cap and a shirt. For sports I wear a cap and a shirt. At night
Eunice wears pajamas. At night, Eunice wears pajamas. Again. At night, Eunice wears pajamas. Again. At night, Eunice wears pajamas. At school, Malika and Slim wear a school uniform. At school, Malika and Slim wear a school uniform. Again. At school, Malika and Slim wear a school uniform. In the kitchen, Malik wears an apron. In the kitchen, Malik wears an apron. Again. In the kitchen, Malik wears an apron. Again. In the kitchen, Malik wears an apron. Again. I wear. Eunice wears. Malik wears. Rana wears. Habiba wears. Ahmed and Malika wear. Ahmed and Malika wear. I wear. Repeat after me. I wear. Rana wears. Eunice wears. Ahmed and Malika wear. ومعادنا مع فقرتنا جميلة جدا ومسابقتنا الحلوة مع لا ازيك يا نؤنؤ؟ الحمد لله. وحشتنا خالص. الحمد لله. سمعت الحلقة؟ الحلقة بتاعتنا النهاردة مش فاكر. لا لازم تفتكر يا نؤنؤ كده، ما ينفعش. فاكرين يا اصحابنا؟ فكروه. احنا قلنا لما نيجي نقول I wear ولا wears؟ wears. لا wear. هنقول ايه؟ I wear. طيب هنيجي نقول احمد wear ولا wears؟ يلا يا نؤنؤ. شطور. يلا big clap for نؤنؤ. شطور خالص. سيب بقى اصحابنا الحلوين اللي يقولوا ده. طب قلنا هنقول يا ولاد نانسي wears. ينفع احنا مش متفقين هما اللي يقولوا؟ طيب واحدة كمان. نؤنؤ ما تقولش ولا عليهم الدور. أحمد and مليكة. where. good job. excellent. سقف لهم سقفة كبيرة. يبقى هقول I wear. excellent. طيب أصحابنا الحلوين. نانسي wears. مؤمن wear ولا wears يا نؤنؤ؟ wears. good job. مهند and سارة wear. good job. طيب بص انا هقول دلوقتي ونشوف مين فيهم اللي هيقول اسرع. ماشي. اصحابنا الحلوين قالوا I wear. شطار يا اصحابنا. نؤنؤ ركز. هنقول حبيبة. يلا wears. excellent. يلا يا اصحابنا الحلوين. كريم wears. excellent. اصحابنا الحلوين شطار خالص. طب هنقول محمد and احمد. اصحابنا قالوا اشتروا منك النهارده، هم قالوا ايه؟ wear. شطار خالص يا اصحابنا. وبكده تكون حلقتنا خلصت النهارده. عجبتكم؟ ما تنسوش لايك شير and subscribe. see you soon. باي. كده تكون خلصت الحلقة. يا رب تكون عجبتكم واستفدتوا منها. اعملوا لايك وشير وسبسكرايب
فعل الجرس على قناة اليوتيوب، ومتنساش تخش على صفحة الفيس وتعمل لايك وشير وتعمل متابعة وتخش تعمل شاهد أولا علشان توصلك الحاجة أول بأول. سلام.